ماتش الاهلي وبيراميدز امبارح كان مهم جدا جدا ومفيد لنادي الزمالك. هتقول لي ازاي؟ ايه الفايده اللي عادت على الزمالك من ماتش الاهلي وبيراميدز؟ كل الزملكاويه ومجلس اداره نادي الزمالك بعد ماتش امبارح بقوا بيتكلموا ان احنا قدام فريقين تقال جدا في الدوري المصري، فريق الاهلي وفريق بيراميدز. وبامانه شديده الزمالك اقل بكتير، الزمالك اقل بكتير بسبب اللعيبه اللي موجوده فيه. في لعيبه حاليا موجوده في الزمالك لا تصلح ان هي تلبس تيشيرت الزمالك. طب ايه الحل؟ الحل بالنسبه للزمالك، الزمالك محتاج صفقات. هتقول لي ده في ناشئين كويسين وبيلعبوا كويس ومستقبل الزمالك. اقول لك ماشي، اللعيبه الناشئين دول كويسين، بس عشان تاخد المردود منهم مش اقل من 3-4 سنين. هل هتتحمل 3-4 سنين ما تاخدش اي بطولات؟ هل حد هيتحمل حاجه زي كده؟ اللعيبه اللي موجوده في الزمالك الناشئين كويسين لكن ما يشيلوش الفريق. انت محتاج لعيبه من عينه زيزو وعبد الله السعيد وناصر ماهر يشيلوك. الزمالك عنده مشاكل كتيره جدا. يعني عندك الباك اليمين في الزمالك عمر جابر بيلعب لوحده، يعني عمر جابر لو اتصاب مفيش باك يمين، نلعب بمحمد شحاته اللي هو بيلعب نص ملعب. فتوح ده كارثه لوحده، فتوح لما بيتصاب مفيش بديل ليه. فاول حاجه في الصفقات الزمالك محتاجها باك يمين مع عمر جابر وباك شمال مع فتوح. طيب بالنسبه للجناحات، زيزو النهارده لو حصل له اي اصابه مين بديل زيزو؟ هتقول لي محمد عاطف. محمد عاطف حتى الان ما لعبش في المكان بتاعه اللي هو الجناح اليمين، ولما محمد عاطف يلعب هنشوفه مستواه هل يصلح للزمالك ولا لا. هل لما زيزو يتصاب ومحمد عاطف يلعب مكانه هيسد مكانه ولا لا؟ طب بالنسبه للجناح الشمال مصطفى شلبي، انا من وجهه نظري مصطفى شلبي لا يصلح للزمالك، ونقطه ضعف كبيره جدا لنادي الزمالك. احنا محتاجين 2 جناح شمال. مصطفى شلبي يتباع ويجي مكانه 2، واحد تقيل والتاني بديل ليه. نص الملعب في الزمالك ممتاز. طب الزمالك محتاج ايه كمان؟ الزمالك محتاج مهاجم مع سيف الجزيري، مهاجم تقيل يخلص، يعني حد زي وسام ابو علي، حد تقيل تسند عليه يخلص. الزمالك لو ما استفادش من اللي حصل امبارح في ماتش الاهلي وبيراميدز يبقى الزمالك قدامه كتير جدا على ما يرجع تاني للبطولات. الناشئين الزمالك ما يشيلوش الزمالك حاليا، ناشئين الزمالك مستواهم لسه محتاجين وقت عشان يقدروا يشيلوا الزمالك. فانت محتاج صفقات تتقل بيها نادي الزمالك، والناشئين دول يعني يبقى بديل ياخد خبرات مع الوقت تعيره النادي ويرجع لك كمان 2-3 سنين. هو ده المطلوب. لو الزمالك ما عملش كده ما تدورش بقى على بطولات قبل 3-4 سنين.